المراة المغربية نهار العيد كتفيق في الفجر باش كتعطي الحولي يشرب، باش كتجي دوارتو سهلة في التنظيف وبطانتو سهلة في السليخ. كتلبس وكتلبس وليداتها وراجلها احسن الملابس باش كيمشيو يصليو صلاة العيد. توجات الفطور كيبدا، الميده محضرة ومزوقه بالرغيف والبغرير والملاوي والكيكه والحلويات اللي تحضروا مسبقا. الحولي مازال مسكين كيبعبع، الفاخر راه كيزند للشوا، والما كيطيب للكرشه، اللي قامت التقليه، الشليض كيتحضروا، صحاب الكسكسو السميده كتبدا كتفور، الغدا كيتحط. الاشغال مازال مستمرة على قدم وساق، من تنظيف وتقطيع اللحم والتحضير القبلي ديال الغدا ديال غدا واستقبال الضيوف وتحضير العشاء. وما كتنعس بالليل حتى كتبات منقيه ومعطره ومضيه ومصليه. وفي الاخير كيقول لك المراة المغربية سحاره. لا سيدي، المراة المغربية اوعر مراة في العالم. المراة المغربية ما يقدش عليها شي واحد في الاناقة وفي الحداقه والتاويل والشطاره، واللي كيشوف العكس راه كيكذب على راسو للاسف. مبارك عيدكم.